مساء الخير، ايه الاخبار؟ طيب خلينا كده وانا ببدا عايز اوريكم فيديو كده الساعه 2 الصبح دايما كده وانت بتقلب في انستجرام ريلز بتتسحل في الحاجات دي، فممكن نشوف كده على طول. هو كان بيتكلم الفيديو ده سريعا كده عن حاجه جامده قوي. ماشي، واحد بيروح كده للناس في الشارع عندهم عربيات روشه بقى مش عارف $100,000 $200,000، يقول له قول لي كده انت بتشتغل ايه؟ عشان بقى معاك عربيه روشه فانت اكيد بتشتغل حاجه بتجيب لك فلوس كتير عشان تجيب عربيه مش عارف 100,000 و200,000 ومليون دولار وحاجات كده. فهنا اللي بنشوف الفيديو ده حاجه جامده قوي. بتشوف حاجتين، اول حاجه الاجابات عامه بتاعت الناس دي يقول لك ايه، انا سي اف او ولا سي تي او ولا اي حاجه فيها سي او كده بتاع شركه مش عارف ايه، وانا كده. واكيد طبعا بيكون شخص فورمه وعربيه غاليه، فانت بتشوف البيرفكت سيناريو، تشوف احسن حاجه في كل حاجه، غنى وبوزيشن. فاهم؟ عايز ايه اكتر من كده؟ اخر اجابه اللي عند الحته اللي انت واقف عندها محظوظين جدا، حته كان بيقول له انت ازاي وصلت للكلام ده؟ فرد الاجابه دي لونج ستوري، قصه طويله، قصه كفاح طويله. ودي حاجه على فكره دايما لما بنشوف مثلا فيديو من الناس دي، بنشوف حاجات للناس دي، نقول اكيد الناس دي وصلت للحاجات دي. يعني يا بابا كان غني يعني جاب له العربيه ومش عارف ايه، بس الحقيقه ان في قصه طويله جدا ضمن يعني كل حد من القصص دي. وانا حابب احكي لكم قصه سريعه، بس مش الهدف اللي انا اقول لكم ان انا شخص ناجح او انا شخص فاشل او ايا كان. الهدف اللي عايز اوريكم عنوان البرزنتيشن، سكرو سوشيال ميديا. يعني هنتعرف بقى. طيب خلينا نبدا كده باول فيديو ليا على الشانل. عايز اوريكم حته منه. في انسان بائس قوي بيفتح ماوس جاله هديه. الماوس ده كان سعره $50، فاللي هو كنت اغنى شخص في العالم بيعمل انبوكسنج للماوس ده. الفيديو ده وحش قوي محدش يتفرج عليه. طبعا شايفين الكادر بقى واختيار الكادر وازاي راسك المفروض تكون باينه وكده، فطبعا كنت مهتم بكل التفاصيل دي كواحد مبتدئ بيعمل فيديو. الفيديو ده اخد مني تقريبا 13 ساعه عشان اقدر اصوره. الفيديو ده ممكن نجيب كام صوره بعدها. الفيديو ده كان يعني دي كانت كل الامكانيات اللي عندي. كشاف موفر للكهرباء كنت حاطه على ترابيزه ايام ما كانت الكهرباء بتقطع، وحاطط الكاميرا بتاعت موبايل ماما وعامل بقى احلى كواليتي. والحيطه على فكره البيضه اللي ورايا دي على فكره كنت منضفها، يعني في بتاعت الفيديو دي كنت مسكت السلك قعدت ادعك الحيطه عشان اخليها بقى بيضه بقى ونطلع احلى كواليتي في احلى كل حاجه. والفيديو ده نزل، لا قبل ما ينزل الفيديو ده اخد حوالي 14 ساعه اديتنج كمان على اعظم برنامج اديتنج في التاريخ، ويندوز موفي ميكر. اخدت فيه 14 ساعه اديتنج. المهم الفيديو نزل على اليوتيوب، طبعا جاب 24 مشاهده. ايه العظمه دي؟ يعني مفيش حد بيجيب الارقام دي اليومين دول. ويعني هو بصراحه 21 منهم كان انا، يعني كنت بريفريش كده بشوف مين اتفرج زياده، بس ما كانش في حد، كنت انا اللي بزود. وثلاثه منهم كان ماما، وتقريبا واحد دخل من بره يعني، فالمفروض نستوجبه ليه دخلت على الفيديو اصلا؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ المهم الفيديو نزل، وبعدها باسبوع كده رحت لواحد صاحبي في بيته انا واصحابي كده، جاب كمبيوتر جديد، بقول له ايه رايكم تتفرجوا على الفيديو الجديد بتاعي؟ جامد جدا. ماشي ماشي مساء الخير. فكان في واحد صاحبي في الشله اسمه بشوي. بشوي ده يا جماعه صاحبي وما زلنا بنتكلم من فتره للتانيه واحنا اصحاب عادي، بس انا استغل بشوي يعني اللي انا هزقه النهارده في البرزنتيشن عشان انا عندي عقد طفوله. المهم بشوي وريته الفيديو، بشوي قال لي ايه ده؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ ايه انت جاي تهزق الجمهور؟ ده ماوس، في جمله كده ده فيديو، ده ماوس معمول للجيمرز اللي هم بيلعبوا جيمز. ما اكيد ما الجيمرز بيلعبوا جيمز. ايه اللي انت بتقوله ده؟ ايه الهبل اللي انت بتقوله ده؟ كلمه زي كده خلتني اخد سنه ما اعملش ولا فيديو. خلاص بقى عملنا فيديو، 24 واحد شافوا، بعد كده الاسبوع اللي بعده مش عارف 26 واحد شافوا، بعد كده بشوي شافوا، خلصت. بشوي قال لي كلمه اركن بقى على جنب، انت كده كويس، انت بتسمع بشوي قال لك وحش يبقى انت كده اللي انت عامله ده ملوش اي لازمه في الحياه. المهم قعدت سنه بالظبط ما بعملش فيديوز. قعدت سنه مقتنع ان الكلام الناس عليا هو ده انا. بشوي قاله لي هو ده اكيد، يعني اكيد بشوي مش غلطان، يعني اكيد ده بشوي ده واحد صاحبي ومش عارف ايه وكده مش غلطان. المهم دخلت الجامعه، انا كنت في جامعه عين شمس كمبيوتر ساينس. كنت فاشل في الجامعه بس ما علينا، دي نقطه ممكن نتكلم عليها بعدين. المهم كنت ناجح في ماده واحده بس، الماده دي كان اسمها انتراكتيف فيزيكس. لما تدخلوا اولى جامعه كده لو مش عارف انتوا هتاخدوها. المهم الماده دي عباره عن فيزيكس اللي اصلا كنت فاشل فيها، بس هي على كمبيوتر، بس انا بحب الكمبيوتر فكنت ناجح فيها. المهم قررت اعمل توتوريالز ازاي تتعامل مع الفيزيكس وازاي تعمل فيديوهات. والفيديوهات دي كانوا بيستخدموها لهم يغشوا في الامتحانات من تحت الترابيزه وكده، بس يعني ده ما كانش الهدف صدقوني، يعني كنت محترم وبعمل فيديوهات نساعد الناس. المهم قعدت اعمل فيديو، في الثاني في الثالث في الرابع عملت تقريبا 8 اكسبيرمنتس، والاكسبيرمنتس دي لغايه دلوقتي كانت بتجيب فيوز.
والناس بتتفرج عليها عشان تذاكر قبل الامتحان. وحتى من ضمن الاوقات في تي اي مره في الجامعه كانت جايه قالت لي يوسف انا بقيت اشرح من الفيديو بتاعك، اللي هو ايه ده بجد؟ مش سي شكرا. فكنت حاسس اللي هو عملت حاجه صح يعني. وبصراحه من بعد موضوع الجامعه وتشجيع الناس اللي حواليا والسيركل اللي حواليك اللي بتقعد تشجعك وتديك كلام ايجابي، كان في كذا حاجه يعني جامده جدا. اول مثلا ان كان في واحد صاحبي اسمه محمود شلتوت، انا فاكره الاسم ده كويس جدا ليه؟ عشان محمود كان اشترى موبايل اتش تي سي الجديد اللي كان اي 9 بلس اللي بيجي ب 4 الترا بيكسل من ورا، وموبايل السلايد اللي بعدها، موبايل معمول من مش عارف بقى معدن بقى وكده. فشلتوت قال لي خد الموبايل بتاعي صوره، الموبايل كان لسه نازل جديد بقى مفيش حد عنده موبايل. حطيته على سور البلكونه، كنا بنصور سور البلكونه عشان نعمل منظر شكله حلو. شلتوت لما شاف الفيديو كان هيموتني. فقررنا ان احنا اعمل فيديو وفيديو وتشجيع الناس. فضلت اعمل فيديوز. عملت تقريبا 100 فيديو 70 فيديو مش فاكر الرقم على مدار اكتر من سنه. وكان الموضوع جميل، كان الموضوع كبر وبقى ناس تتابع والفيديو ينزل من هنا 1000 واحد يشوفه. فحسيت بقى اللي هو لعبت معاك يا عم، انت بقيت خلاص كده عديت، انت بقيت جامد. الناس تقول لك انك جامد فانت بقيت جامد اكيد يعني. ما الناس تتفرج تقول لك انك جامد، يعني هيكون انت مش جامد يعني؟ مهم قررت بقى اوري الناس ما وراء العظمه. يعني طبعا هم بيشوفوا فيديوهات مش عارف ايه، فلازم بقى نوريهم الفيديوهات دي بتصور فين. يعني اكيد بقى نوريهم العظمه بقى وازاي انا جامد وكده. فقررت ان انا اصور اوضتي، يعني اصور اوضتي بقى والفيديوهات وازاي انا كرييتيف وبحط السماعه ازاي على السرير. انا مش عارف انا ازاي بعرض الفيديو ده في تيد، بس يعني ربنا يسامحني نفسي بجد ما تشوفوش الحاجات دي، بس قررت ان انا اعمل كده. فالفيديو كان بادئ لان انا كنت ماشي كده وعمال امشي في الاوضه بقى واصور كل حاجه في الاوضه. والفيديو ده بعد ما نزل رجعني لاول نقطه بدات بيها اعمل فيديوهات، فيديو الماوس. الفيديو لما نزل لي كام كومنت كده فاكرهم كويس قوي. اول حاجه ايه القرف ده؟ انت بتصور اوضتك؟ ايه القرف ده؟ انت سريرك شكله وحش، انت الهدوم مرميه في كل حته. تحسهم ماما مش عارف ايه، ماما بتحبني. المهم ماما بتقولش ايه القرف ده، ماما جميله. الكومنتس السلبيه فضلت موجوده، فضلت واحده في واحده في واحده. الفيديو نزل، اخدت بريك قد ايه بالظبط كده؟ مش سنه، اقل حاجه بسيطه. فهنا بقى عايز نبوز لمده لحظه كده عشان اكلمكم عن حاجه مخيفه، حاجه اسمها السوشيال ميديا. حاجه مفيش حد تقريبا قاعد في القاعه هنا ممكن يكون مش بيستخدمها. حاجه مرعبه. طيب انا عايز اخد بس كده لو ينفع يعني برفع الايادي، مين هنا بيستخدم انستجرام على طول مرتين 3 في الاسبوع؟ اوكي، ممكن ننقي كده اي شخص كده سريعا. مين مش انت قريبه ممكن نستغلك. طيب ممكن تقول لنا كده سريعا انت الانستجرام تستخدميه؟ انت عندك مشكله تجاوبي ولا عادي ممكن تجاوب؟ اوكي. طيب افرج الصوره الروشه، يعني الصوره الحلوه كده بتجيب كام لايك؟ 200. قولي 200 ماشي. طيب الصوره الوحشه بتجيب كام لايك؟ يعني الصوره اللي مش قد كده، يعني نقول 100 مثلا. ماشي اوكي. يعني الصوره الافريج او الصوره العاديه بتجيب 100، والصوره الكول اللي انا منزلها كده واكيد بقى الخلفيه حلوه والاضاءه مظبوطه هجيب 200 مثلا. طيب ايه احساسك لما تنزلي صوره بقى مش جامده، لا صوره فظيعه، صوره بقى فوق جبل سانت كاترين مثلا، احلى جبل في مصر، وتنزليها والصوره تجيب مثلا، انت بتجيب في الافريج 100 صوره وحشه، 200 صوره تحفه، صوره جامده جدا جابت 50 لايك، ايه احساسك؟ هتتضايق. دي نقطه مهمه جدا. وعامه اللي انا بشرحه ده دي حاجه بسيطه من السوشيال ميديا. حته ان انت تنزل حاجه تجيب ارقام اقل من اللي انت متوقعها تضايقك. انتوا عارفين يا جماعه ان دي شويه الجوريزمات بتتلاعب في دماغنا. يعني انت النهارده نزلت صوره جابت 50 لايك معناها انك وحش، هتقضي بقيه يومك متضايق، هترجع مزربن كده مع اهلك ويجي يقول لك لا مش هنضف الاوضه، اللي هو ايه الاوضه اصورها كده تسليته. ف كونسبت ان شويه ارقام بتتلاعب في مخاخنا وتخلينا متضايقين وتلعب في المود بتاعنا، دي حاجه مرعبه. ما بالك بقى ان هي مش مجرد ارقام، ما بالك انت نزلت صوره وجالك كومنت لطيف كده، ايه السرير بتاعك ده؟ نزلت صوره وجاي حد يقول لك كلمه كده. بعد فيديو ستوديو تور تقريبا انا اخدت فتره في حياتي ادركت فيها ان هو سكرو سوشيال ميديا. السوشيال ميديا مالهاش اي معنى.
انت المفروض ان انت بتعمل اللي انت عايزه او بتعمل اللي انت شايفه على السوشيال ميديا. واكتر حاجه تبين وجهه نظري دي، هو الحمد لله من كام يوم كنا عملنا تجديدات كده في الاستوديو، عملنا الاستوديو تور الجديد بتاعنا، حاجه انا مفتخر بيها جدا. وقعدت اقارن ما بين الكومنتس اللي كانت جات لي على اول استوديو تور عملته للاستوديو تور اللي اتعمل بعد 6 سنين من الاستوديو تور الاولاني. الكومنتات، ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ المكان بقى تحفه، مكان جميل، انا بحبه جدا، انا تعبت فيه جدا يا جماعه، انا قعدت سنين بعمله، فلو انا بحبه جدا المكان ده اكيد تحفه، اكيد اي حد هيدخله من اصحابي يقول لي ايه الجمال ده، واحد بيقول لي ايه القرف ده. فانا خلاص ما بقتش تفرق معايا، عشان قيمتي وتفكيري مش في شويه ناس او شويه ارقام او شويه الجوريزمز بتتحكم فيك. المفروض انت تفكيرك يكون من عيلتك، من باباك، بابا هنا يا جماعه، من مامتك، من الناس القريبه ليك، مش حتى من بشوي صاحبك اللي ممكن يكون مش صاحبك قوي، لا، باباك ومامتك بس، اسمع راي الناس دي. وعندنا جمله كده دايما انا مقتنع بيها بتقال في الاخر، وهي يعني الجمله دي حاطينها كده في كل حته في الاستوديو في الشغل عندنا، اللي هو فكك جاست اديت، اللي هو احنا عشان احنا بقى الناس بتedit كتير وكده فاحنا روشين يعني، فبنقول ايه ما تفكرش كتير، طز في اللي بيحصل، جاست اديت يعني اشتغل بس. يعني شكرا.